يعني اعتراضكم على قضية أنه المنصب هو من استحقاق الأكراد. هذا جزء من عنده. جزء. الجزء الآخر، الإجراءات الشكلية والطريقة اللي صوت عليها اليوم والاستعجال والسرعة، يعني تصوري أنه خلال أقل من دقيقتين صوتنا على منصبين من ضمنهم منصب رئيس أركان. إذا أكو أغلبية، وين الاستعجال؟ لا، الأغلبية ست زينب، هسه إذا نحكي بالأغلبية خلي نحل مشاكل أخرى تتعلق به. احنا هذا البلد مو، ليش بديت بقضية التوافق وقضية التوازن وقضية الشراكة؟ الأغلبية، الكل يعرفون أنه العرب 75 أو 80% من سكان العراق، الكرد 20 أو أقل من هذه. إذا نتعامل عدديا، خلي احنا نعرف موقعنا، شنو موقعنا بهذا البلد؟ احنا جزء من العراق أو راح نروح بالأغلبية؟ الأغلبية ما راح تفيد البلد.